والله ان شاء الله خويا، قلت ربي ال club حاضره، وان شاء الله نعملوا ماتش باهي، فهمتني؟ وهو ذا ماتش بطوله، معناها ان شاء الله نربحوا 3 points، قدرة ربي، معناها نكملوا المسيرة هكا، ان شاء الله نهزوا البطوله. اخويا زينه، الاولاد حاضرين عليها ويحكي في الراديو. ان شاء الله الاولاد حاضرين والربح يجيب الربح خويا، ما زالت بطوله طويله، بطوله باب جديد ان شاء الله. مباراة كبيرة وإن شاء الله نربح. إن شاء الله فما كان الخير، معملين عليهم الجوارات، وإن شاء الله فما كان الخير. ماشية في الطريق الصحيح، مازالت البطولة. إن شاء الله بقدرة ربي نربحوا ونكملوا جربة وال CSS، ومن بعد 90% البطولة لينا إن شاء الله. لا، ان شاء الله زينة اخويا، كالعادة نحن ديما موجودين، وتشوف تيكيات ما فماش ونستناو، وديما ورجع معايا صاحبي وما نبخلوش عليها جملة. والله نحن كل طرح وطرح، ما نقرا l'Étoile راي على روحها بطبيعتها، و normal معناها حتى كان match nul ولا نخسروا، نحن ديما ورا ال club وديما الاولانيين بحول الله. والله ان شاء الله لاباس، الحمد لله، ان شاء الله لاباس. باهي توا الجمعية ماشية والحمد لله، تحس اللي فما لحمه، فما style de jeu فما موجود توا الحمد لله. شوف، نحن طرح هذا نربحوه ان شاء الله، ومازالت عندنا الاطراح ومازالت تمشي اكثر الجمعية ونربحوا اكثر بحول الله ان شاء الله. ان شاء الله نربحوا normalement championnat، ما ربحناش مازلنا الاولانيين وحدنا. والله مباراة كبيرة، مباراة صعيبة، صحيح هي مباراة كلاسيكو الأول contre الثاني. ان شاء الله يتعدى ماتش في الروح الرياضية، ان شاء الله نروحوا ب trois points. صعيب، لا، عندنا revanche معاه، عندنا revanche مع النجم الساحلي، وان شاء الله الاولاد الكل في forme، وان شاء الله نروحوا ب trois points، ان شاء الله يا ربي نروحوا trois points ترجع تخلينا في ال course نتاع البطوله. البطولة بطبيعتها مازالت طويله، نبدا نحكي في البطوله، مش تو نحكي من الجولة الثامنة ولا التاسعة نبدا نحكي على البطوله، تو مازال كله بكري.